نزي قصيله زسمعكم فيديو فقرات حزب كريستيان انت خيلنا عقمنا نبركت انت زي كيلنا كن نوسكف نزا فيديو زيا تريو زلكم انت قدده بوحدو ناب 10 سب ناب 10 حموشه سب شير غورو حدا سب ناب 10 وي ناب 10 حموشه سب شير تغيرو امنوني بركت كسرقوا بيكم اسكا نبت قالات كتو عره هيابيل حدوكي بال عسرت كلتا عنمايو رابعي كفلي إقا أبراي كفلي جات باركو كسلتن كيدا ميرا كيدا كوش تلقاوكي بزار ما كورسو تاريما وديعة شو نابو سبتال كيدا تيوم دكتورة مرمرني أبرسي دام ترهبو شو اوبريشن تكبر على كايلو مني اوبريشن كبر كان نشتاي معتي سرت انحكو نفسك تغيرو او شو او تيمو شو كاتقلوكن اغري سار ايداي نورمال كله نورمال نيرو كم جام مالتيو شو كن اغري مخادابني ايداي من زيح كتكنكات جميرة عيني كلمزدان جميرو شو تم دكتورات كاك التفكا مزراب اي تغلنها إلو من نيرو دير حمدكن كتسارب طيلا إلو مني شو بمايمي الزارب كالا شو كن كتفا مزراب جميرة امو نابكاريون كاك ملس دالمو ريفركا إلوم كحكم أبدك زلو تماكم إلو مني موت كذاب تعمي عبي الناس لزغنا حكزونا عيواتي أبوتاتي أديتاتي حكزونا لكم سمي أبابا تسفاي بحال أب إثيوبيا أديس أبابا يزنبر أب إثيوبيا كابز نزل شو عاد عمتي كوين اللو وديكا هي يلي حدقو يبحال ود 10 عمتي تماري رواعي كفلي عمتو حجي خوين الله حامله 2025 اب كؤسو خصات مسكره وديو بدحري مسود قشعون عياي نغرنن نصبحيتو اب غزا دقيسو مستسخ ارسو صرورو يلو ناي عرات اغري هاريمو مالتي بدحريو نحكمنا مسوسدكو بطعم تملاس سلازنبرو نحكمنا مسوسدكو ጨጓራ ይሎም ጋስትራይት ይሎም ናይ ጋስትራይት መድሃኒት ንኸባቢ 6 ወርሒ ክወስድ ጸኒሑ بدحر جن تحمام مليسون دا وسخن دا قدر دمس كده ناب عبيتي ناب عبي هوسبيتال حيزي خيدا ناب هالليليا أبو هالليليا خاني MRI كجبر للو يلومني MRI نس جبرو أبرسو حبت قالو بأوبريشن كوتس قالو نابتي كوتس قالو نابت حنقول سلزاتو زلو سيو ملكت زجبر زلو يلومني مالتيو بدحريو ناب اسطنبول زبال هوسبيتال ناولي إخومني أو مسكدنا خا أوبريشن جيرهم له ورا حدا اوبريشن غيرو مالتي 2026 ورا حدا اوبريشن غيرو اوبريشن زغبره 2 ورح ملو اب هوسبيتال دقيسنا نيرنا اب اسطنبول اتي زنبره وصايتات بطعم كبامنا وصاي نيرو كباب 4 مليون او ك 4 مليون بر اوصينا مالتي او فتاوي زمد محازا مقرب بزح سب حجيزني بدحري كاب ودحان كوين حجيلنا مسوت انا خاني اب غزا مدهايتو ندا تخاتاتل يخيد نيرو اب رؤسون كبيت قسل نيرو نايتي اوبريشن زغبرو نسوخ ساب زحوا اب غزا ندا تخانا خانكا صنيحو ندغنا كال مدهايت متجمرو لخاني كبيرو كبا من لعل سلازخون ندغنا نا هوسبيتال اتيو مالتيو اب هوسبيتال مساتلقا حدا نطب خلته بر كاندغنا خفيلنا مالتي اسون لك كومو بيتسبن مقربن كفيلو مالتيو እንደገና አብ አይኑ خلتين አይኑ ጽባይር يعني እንዘለው حجي እንደገና አንድ حقوقኻ ከምዝ ተኺሉ ክኸይድ አይካለን ማለት እዩ ተንፍርቅ አካላት ካ የማነይቲ ኢዱን እግርን ካኒ ድሕርቲ ኦፕሬሽን መን መስትጋጢሞ ወሎ ማለት እዩ ብድሕሪኡ ንደግ ክኸይድ ኣለዎ ሕጂ ካብ ዝንላዕለ ኣብዚ ክንሕክም ኣይንኽእልኒና ስለዝበሉኒ ንደግ ካ ንጀርመን ሪፈር ኢሎምኒ ኣብ ጀርመን ሆስፒታል ረኺብና ሆስፒታል ካኒ ብዙሕ ገንዘብ ሓቲትና ማለት እዩ ከባቢ 47
شحيرو حتيتو مالتيو بتعم كبع من نلعلي كبع ميت رئيسي كونه كب تعم نيت بيت سبكي ترفل نلعلي كوينو مالتيو قلت يفوها حكمنا خركب سلازلو مالت قال وش أو أكلاتو ولا حنت أي تجودن من المحاسيتي يبلون بجيكا تنتريفن زلوا فرق أكلاتون تنكل تعينو غا نداز المتن دا وسخا إن زخدا زلوا نتي مرأين دا دخما إن زخدا زلوا مالتي قلت في حكمنا ترغيبو نايم حواي كستاي بتعمق أربعي سلازبولني بجاهم أب كل عالم تركب وحواتي أحاتي أبوتاتي أديتاتي ودين ملحان ودين محقات نمحكام حاجزني تمليسو نفتي زفتو تمرتون زفتو ميدا عشان كملس حاجزكم ميدا اللي الله كمزي أما أتوي زحبركم مالتي إذا هسأل زي ناتين ناتكم من إيد يو تتمزلو أبتحت فتار مالتي كلنا هيوتنا أبيد እግዚአብሔር አምላኸ ግን እግዚአብሔር አምላኽ ከአ ክረድ እንከሎ በሰብ ገሩን ይረድ ማለት እዩ ሎምን ንሕና ሰናይ ነገር ክንገብር እንድሕር ተበጊስና ነዚ ቆልዓ እንድሕር ሓገዝ አበርኪትናሉ ብኢድና ቢሉ እግዚአብሔር አምላኽ ንዑ ከም ደበርከተሉ ገርና ክንቆፅሮ ኣለና እግዚአብሔር ብሓደን ክልተን ዝተፈላለዩ ነገር ክሰርሕ ስለ ዝኽእል ማለት እዩ ስለዚ ኣብቲ መእተዊ ተቐዳዲመ ነዚ መልእኽቲ እዚ ክሰምዖ ኣለኩም ዝበልኩም ምክንያት ኣዝዩ ውሽጥኻ ዝትንክፍ እዩ ቆልዑ ዘለውና ጥራሕ ወለዲ ጥራሕ ዘይኮነስ ዋላ እውን ውላድ ዘይብሉ ሰብ ሰሚዑ ክድንግዝ ዝኽእል እዩ እዚ ማለተይ ውላድ ዘለና እቲ ናይ ወላድን ናይ ውሉድን ነገርስ ብቐሊሉ ክርድአና ስለ ዝኽእል እዩ ስለዚ እምበኣር ነዚ ህፃን እዚ ከዓ ሓገዝና ነበርክተሉ እንተኽኢልና ንሓግዝ ዓቕምና ማለት እዩ ዘይገድስ ዋላ ሓንቲ ቅርሺ ዋላ ዘይትከውን እንተዘይክእልና ግን ነዚ ቪድዮ እዚ ሼር ብምግባር ነቲ ጎፈንድሚ ኣብ ነቲ ሊንክ ናይ ጎፈንድሚ ሼር ብምግባር እንድሕር ሓደ ሰብ ናብ 10 ሰብ እንድሕር ሼር ገይርዎ ቶም 10 ከዓ ናብ 10 ሼር ተገይሮሞ ነዚ ህፃን እዚ ደጊፍና ያለና ብሓደን ክልተን ማለት እዩ ስለዚ ሞራል ኮኖ ተስፋ ኮኖ ኣብ ትሕቲ ፈጣሪ ከዓ ናትና ኣበርክቶ ክንገብር ይላበኩም ንህፃን ህያብኤል ልኡል እግዚአብሔር አምላኽ ምህረቱ ይላእኸሉ ብርግጽ ከዓ ንእግዚአብሔር ዝኣመነ ከዓ ሓፊሩ ኣይተርፍን እሞ ሙሉእ ጥዕና ሂቡ ደው ኢሉ ከም ዝኸይድ እግዚአብሔር ፈቃዱ እንድሕር ኮይኑ ዘጠራጥር የብለይ ስለዚ ከምቲ ኣቐዲመ ዝበልኮ ሓደራ ደጊመ ድዛረበሉ ሸለሊልናዮ ክንሓልፍ ስለ ዘይደለኹ እየ እንተኽኢልና ንሓግዝ ዓቕምና እንተዘይክኢልና ከዓ ሼር ብምግባር እንድሕር ደጊፍናዮ ብዙሕ ሰብ እንድሕር ናብ ብዙሕ ሰብ ከይዱ እመኑኒ ናብ 50,000 ሰባት እንድሕር በፂሑ እዚ ናይ ጎፈንድሚ ሊንክ 50,000 ቀቅርሺ ዋላ እንድሕር ኣዋፂኦም እመኑኒ ንዓና ቀላል እያ ንዕኡ ግን ኣብ ነገር እዩ እዚ ስለ ዝኾነ ሼር ግበሮ ዝብለኩም ዘለኹሞ እግዚአብሔር አምላኽ ንዓኸትኩምን ነዚ ክትገብሩ ቅዱስ ፈቃዱ ይኹን ሙሉእ ምህረት ይምነየሉ ነዚ ህፃን እዚ ንስድራ ቤቱን ከምኡ ኣምላክ ቅዱሳን ኣይፈለዮ ንትገብሮ ኩሉ ከዓ እግዚአብሔር ዕፅፍን ደርብን ገይሩ ክበኩም ቅዱስ ፈቃዱ ይኹን ብኻልእ ፕሮግራም ክሳዕ ንራኸብ ኣብ ዘለናዮ ሰላምን ጥዕናን ይምነየልኩም ስብሃት ለእግዚአብሔር ወለወላዲቱ ድንግል ወለመስቀሉ ክቡር